موضوع مهم زاد برشا كالعاده، نتصور برشا ناس راهي ما تعرفوش. donc هو هذا قانون موجود، معناها انت مواطن طبيعي، donc تخدم كالعادة في شركه، مؤسسه، في ال privé ولا في l'étatique والا حتى عندك patente، المهم تكون شخص طبيعي، personne physique. donc تنجم تتمتع بتخفيض في l'impôt نتاعك، سواء من شهريتك، سواء كي تجي تخلص l'impôt وقت يبدا عندك patente. كي تبدا عندك ولدك ولا بنتك يقراو في ال faculté، يعني تنجم توصل عمار، تنجم يوصل حتى الاربعة اولاد زاد يقراو في ال faculté، يعني مش لازم حتى الاولاد الاول. مش ولاد برك. تنجم تتمتع بالتخفيض في l'impôt حتى الاربعة اولاد يقراو في ال faculté. juste عندك حاجة تعملها سهلة ياسر. والا زاد حاجة اخرى زاد، كي يبدا عندك ولدك من ذوي الاحتياجات الخاصه، زاد كيف كيف نجم تتمتع بال l'impôt هذايا. حاجة بركة تعملها به بالنسبة اللي عندهم اولادهم يقراوا في ال faculté، انهم يهزوا خدمه، يهزوا ورقة للخدمة نتاعهم اسمها attestation de non-boursier، شهادة في عدم الانتفاع بمنحه جامعيه. attestation de non-boursier. ما يلزموش يكون boursier. boursier ما يلزموش يكون boursier، لازم يكون ما عندوش bourse، مش ياخذ في bourse من عند الدوله، يعني باش يتمتع بال l'impôt هذا. donc شنو هو l'impôt؟ قداش l'impôt باش يتمتع؟ باش يتمتع ب 1000 دينار. القانون في ال loi de finances 2018 قال لك على كل وليد تنجم يتمتع ب 1000 دينار، ما نقصوهاليش impôt. exemple، انت يقصوا لك impôt شهريتك ما بين 10 ل 20 مليون، يقصوا لك ب impôt على 19 مليون، فما مليون مش باش يقصوا لك عليه.